السلام عليكم DZ Gamers، j'espère راكم ملاح اليوم. Donc سامحونا من زمان ما درنا لكمش فيديو، ما قعدناش كاع ملي دخلنا نقرو، بصح enfin زعما عاودنا وليناكم. ايوا هذه الخطرة روحنا عند لحلو Industrie البارح. ايوا كان عندنا واحد ال projet كنا نوجدو فيه كلشي، et enfin جبنا le PC gamer نتاع DZ Gamer، parce que قلت لنا ديروا ال gaming PC، et enfin جبناه de valeur de 95 هكا 95,000 دينار. ديروا نتوما ديروا التحويل. Donc concernant فيه CPU Intel Core i5 6 génération la 6500 Skylake normalement ولا Skyline ولا je sais pas. المهم 3.2 جيجا هرتز، 6 mégabytes cache LGA، صح هذه ممكن لا. La carte mère عندنا la المهم عندي جبت كاع les boîtes باش نوريهم لكم. زعما ها هو le Core i5، ها هو le processeur، la carte mère ها هي la Asus H110 MK، ها هي la carte mère، فيها l'USB 3.0، فيها même ثاني les RAM DDR4 et cetera et cetera et cetera. Concernant زعما الصح فاش جبنا l'alimentation، جبنا la Thermaltake Lite Power 450 Ultra Silent، جاية مليحة زعما مليحة هذه quand même. ايوا مليحة ماشي quand même جزاكم هنا. و concernant الصح هو la carte graphique، جبنا la RX 460 la ATI Radeon. Bon, concernant علاش جبت ال ATI Radeon وما جبتش ال Nvidia ولا ما جبتش جبت ال AMD وما جبتش ال Nvidia، parce que tout simplement كنت نحوس على وحده تعادل la GTX 550 Ti، ولقيت باللي هذه la RX 460 4 gigabytes Nitro Plus Sapphire Edition la GDDR 5 version G 4 جيجا مليحة زعما quand même، ما تنجمش تقارنها مع 750 GT Ti parce que زعما مليحة. Alors c'est bon normalement هادو هما. و concernant les RAM جبنا 8 جيجا، 8 giga DDR 4 و disque dur 1 térabyte و c'est bon هادو هما، و graveur DVD. هاي bon concernant ال boîtier اللي كنوري لكم هنايا، ها كنا ندورو لكم الكاميرا هنا، هاوليك. Alors concernant ال boîtier جبنا the Cooler Master iTower 905 ولا 950 930 the iTower. Donc غادي نحلوها، هاوليك التورنوفيس، شوفوا les components تاعنا زعما كيفاش راهم جايين لحد الساعة. ايوا نزيدو نحلو هادي، et voilà هاوليك شافيها l'unité نتاعنا. Alors le processeur راه هنا، ال RAM راهي هنا، ال disque dur لا واو ال disque dur راه هنا ولا راه هنا، et ال carte graphique the lovely Sapphire la RX 460. Bon ما عنديش كيفاش نقلعها وباش نوريها لكم، مانيش باغي نقلعها tout simplement، مانيش باغي نقلعها. Alors رانا جبنا PC gamer enfin، قلت لنا ندخلوا في عالم ال PC gaming، mais quand même غادي نقعدوا دائما مع حبيبه القلب la PS 4 هنايا. Donc concernant les vidéos تاع اللي غادي نديروهم زعما من هذا le PC، je pense que من القدام نجمو نديرو CS:GO vidéo تاعهم normal، parce que يتمشى في ultra resolution FPS ما بين 100، هذه زعما 100 في ال ultra FPS plus 200، mais quand même زعما كون تنقص منها تصير في 200 ولا، mais انا راني مطلع كلشي كاع في ال ultra، في ال high وال ultra وداك الشيء تاع CS:GO. Donc لحد الساعة غادي ندير juste CS:GO في les vidéos تاع PC. ان شاء الله يا ربي نصيبو quelques amis باش يجوا يلعبوا معنا ان شاء الله يا ربي. Alors j'espère que هاد la vidéo عجبتكم. Merci beaucoup للسي لحلو على لحلو Industrie، زعما vraiment عندهم واحد ال service روعه، ما كيما قال لك الوالد ما وراء العقول، روعه. تدخل تما ال magasin تاعهم كلشي مريقل، même الا خصكم وين راهم exact نقول لكم ثاني وين راهم exact، جايين في القبة عند l'hôpital تما، تدخل في الطريق تاع ترام، mais quand même زعما كي تدخل عنده ça y est كلشي تاع. Et même ثاني le service le montage، عندك نهار تكومونديها اليوم تفيرسي، c'est bon غدوه ان شاء الله تروح ترفد الاخرى تاعك ولا تجيبوها حتى لباب الدار، كاين الديليفري هذيك ال delivery service. Donc هادو هما لحلو Industrie، merci beaucoup ليهم، et j'espère que هاد la vidéo عجبتكم. نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. Merci beaucoup، السلام عليكم.